اللي عايز يعمل اي حاجه انا ما عنديش استعداد لكل الناس تعمل اللي هي عايزاه. الكليه مدفون فيها حريه الراي لكل الناس. المؤتمر ده يا جماعه الناس اللي داخله من سنه رابعه بعد اشوف يا جماعه يا يا باشمهندسين الوقت ديت المؤتمر ده عشان خاطر الطلاب المعتقلين. حضرتك عايز تعبر عن رايك بتأييد رابعه اتفضل بس مش وقفتنا هنا بس.